بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعزائي عزيزتي المتابعين والمتابعات، المشاهدين والمشاهدات، التلاميذ والتلميذات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في حصة جديدة من حصص الدروس التي نقدمها للمستويات الابتدائية وكذلك المستوى أولى إعدادي. إذا في هذه الحصة إن شاء الله غادي نصحو السيري ديكزيرسيس نيميرو 5 لي نومبر غولاتيف، بمعنى الأعداد النسبية. هاد السلسلة كنت لحيتها في القناة، تمكنتش أنني باش نصححها معاكم نظرا لالتزامات ديال العمل إلى آخره. الآن غادي إن شاء الله نحاولو نصحوها نيفو بروميير اني كوليج مسار الدولي بيوف. إذا série d'exercice numéro 5 les nombres relatifs. exercice numéro 1. إذا نتمنى تكونوا أنكم شفتوها وخدمتوها. غادي يمكن الآن إن شاء الله غادي نصحوها. L'exercice numéro 1 parmi les nombres relatifs suivants. La première question, déterminer les nombres positifs. Deuxième question, déterminer les nombres négatifs. Troisième question, déterminer les entiers relatifs. إذا هنا في السؤال الأول عطينا قال لك مجموعة ديال الأعداد نسبية 9.3 98 ناقص 13.23 ناقص 73 زائد 17.4 ناقص 150 صفر ثم واحد. دونك لا بروميير كيسيون ديتيرميني لي نومبر بوزيتيف، الأعداد الموجبة في هاد الأعداد هادي. إذا هنايا دونك عندي 9.3 عندي 98 موان 13.23 موان 73 بلس 17.4 موان 150 0 et 1. Les nombres positifs ça veut dire أنه الأعداد الموجبة. إذا شنو هي الأعداد الموجبة هنايا؟ بمعنى الأعداد اللي ما عندهاش موان، اللي ما عندهاش ناقص. غادي نكتبو هاد الأعداد هنايا، لاحظوا معايا. دونك لي نومبر اللي عندي هنايا عندي 9.3 عندي 98 عندي موان 13.23 عندي موان 73 عندي 17 بلس 17.4 وعندي 150 0 et 1. دونك هادو هما الأعداد اللي عندي. دونك شنو لا بروميير كيسيون déterminer les nombres positifs. دونك اش نقولو les nombres positifs sont les nombres positifs sont هما les nombres positifs بمعنى الأعداد اللي ما عندهاش ناقص، بمعنى هي موجبة. دونك عندي 9.3 عندي 98 عندي هنايا بلس 17.4 وعندي 0 كيتعتبر عدد سالب وموجب في نفس الوقت، وعندي بلس 1 سي 1. هادو هما لي نومبر بوزيتيف. Deuxième question, déterminer les nombres négatifs. Les nombres négatifs, donc deuxième question. Les nombres négatifs. Les nombres négatifs sont هما شنو هما؟ دونك لي نيجاتيف لي نومبر الأعداد السالبة. دونك عندي موان 13.23 موان 13.23 عندي موان 73 وعندي موان 150 وندير تا زيرو تا هو سي نونتي نيجاتيف. هادشي اللي كاين، هادو هما الأعداد السالبة لي نومبر نيجاتيف. تروازيام كيسيون، شوفوا معايا لا تروازيام كيسيون. كيسكونا ديتيرميني لي زونتي غولاتيف، الأعداد النسبية. دونك هنا تروازيام شتو الأعداد النسبية؟ دونك اش غنكتب هنا؟ تروازيام كيسيون les entiers relatifs الأعداد النسبية هي. إذا بالنسبة للأعداد النسبية غنشوف الأعداد اللي هي صحيحة ويكون عندها يا إما موجبة أو سالبة. دونك نبدا هنايا عندي 9.3 دونك هذا سي با ان نونتي غولاتيف. عندي دونك عندي 98
c'est un entier relatif. عندي moins 73, c'est un entier relatif. عندي moins 150, c'est un entier relatif. عندي 0 وعندي 1. Donc, هادو هما les entiers relatifs. Donc, on passe maintenant à l'exercice numéro 2. Sur une droite graduée d'origine O, placez les points A, B, C et D d'abscisse respectives 4, moins 1, moins 2,5 et 2,75. Et شنو قالوا لنا في هذا السؤال؟ قال لك على واحد المستقيم مدرج بالأصل O غادي نمثلوا هاد النقاط A, B, C, D اللي عندها الأفاصيل 4 ناقص 1 ناقص 2.5 2.75. بما أن A عندها الأفصول 4 B عندها ناقص 1 C عندها ناقص 2.5 و D عندها 2.75. إذا هنايا غادي on va tracer la droite. غادي نرسموا هذيك لا droite. دونك هنا exercice numéro 2. دونك غادي نرسمو هذاك المستقيم المدرج باللغة العربية. دونك هذاك هو نحسبو نتوما رسموه بالمسطرة. دونك غنديرو لوريجين ديالو هو او وغنديرو هنا التدريجة. هنايا ناخدو هنا تقريبا سنتيمتر هنا. دونك هنا من هنا حتى لهنا هادي عندها 0 او عندها 0 هادي عندها 1. دونك هذه هي اي كنمثلوها بإي او اي. دونك هنا اي عندها 1 هذه هي التدريجه ناخذوها تقريبا 1 سنتيمتر. اشنو عندنا شنو عندك؟ قال لك او. دونك عندها شحال عندها؟ قال لك هنا ريسبيكتيفمون بمعنى عندها بالترتيب عندها 4. دونك غنكتبوا هنايا راها عندها 4 كنكتبوها على هذا الشكل. بي عندها دونك هنا بي عندها موان 1. سي عندها موان 2.5 و الدي عندها شحال؟ عندها الدي عندها 2.75. دونك هذه هي هذا هو التمثيل لي زابسيس ديال هاد النقاط A و B و C و D. دونك غنجيو لهنا نديرو لا ريبريزونطاسيون ديال هاد لي بوين. دونك A عندها 4 دونك غنديرو 0 1 ها 2 ها 3 ها 4. دونك هنايا هذه هي هذا هو لو بوين A. لو بوين A عنده 4. نشوفو دابا بي عندها موان 1. دونك الا كانت او عندها 0 دونك وهذه 1 دونك موان 1 غتكون هنايا. دونك هذه هي بي هذا هو لو بوين بي عنده موان 1. ها هي موان 1. سي عندها موان 2.5 دونك الا كانت هذه موان 1 هذه غتكون موان 2 و موان 2.5 وهذه موان 3. لاحظوا معايا هذه موان 2 هذه موان 3. نكتب موان 3 هنايا. موان 1 موان 2 موان 2.5 بمعنى النص هنا. دونك هذا هو لو بوين سي غيكون هو هذا هو لو بوين سي. هذا غيكون عنده موان 2.5. هذا هو لو بوين سي. دي عندها 2.75 دونك الا كانت هذه 1 هذه 2 هذه 3 ها 3. دونك ما قبل ما نوصلوا ل 3 هذه هي 3 نكتبوها هنا. دونك غتكون 2.75 دونك النص هو 50 وغنزيدو تقريبا هنايا. دونك هذا هو نديروها هنايا. دونك هذا هو لو بوين دي عنده 2.75. لا دوزيام كيستيون. دونك دوزيام كيستيون شنو هي؟ دوزيام كيستيون قالوا لينا détermine la distance à 0 de chacun de ces nombres. Donc غنكتبوا la distance à 0 la distance à 0 ديال هاد de chacun de ces points de ces nombres. دونك شنو كنعرفوا لا ديستونس من الزيرو. لا ديستونس كتكون هي واحد قيمه موجبه. اذا غنحسبوا لا ديستونس او حتى من او ل دي. دونك كنرمزوا لها او دي. هذه هي لا ديستونس من زيرو بمعنى من النقطه او حتى لو بوين دي. ولا ديستونس من زيرو حتى لو بوين ا. ولا ديستونس من زيرو من او حتى لو بوين بي ومن او حتى لو بوين سي. دونك لا ديستونس او دي تو سامبلومون او دي. دونك شنو عندها؟ 0 1 2 3.
ما واصلينش ل3 هنايا، دونك هي 2.75. او دي اي دونك هي 2.75. نشوفو دابا لا ديستونس حتى ل A. لا ديستونس او A ايغال تو سامبلومون 4. نشوفو لا ديستونس او بي. لا ديستونس او بي ايغال تو سامبلومون هي 1. علاش؟ لان هاد موان زان كنرجعوها موجبه. علاش؟ لان لا ديستونس كنعرفوها واحد القيمه موجبه. و لا ديستونس او سي، la distance OC هي 2,5. Donc on passe maintenant à l'exercice numéro 3. Donnez l'opposé de chacun des nombres suivants. نعطيو العكس أو المقابل. هنا كيتسمى l'opposé هو المقابل. المقابل لواحد العدد هو مثلا إلا كان عدد موجب المقابل ديالو هو السالب، وإلا كان سالب المقابل ديالو هو بالعدد الموجب. بمعنى إلا كانت عندي هنايا موان 4,35 دونك لوبوزي ديالو هو بلوس 4,35. دونك غنديرو هنا لوبوزي ديال هاد الأعداد هنا. دونك هنا عندنا exercice numéro 3. دونك l'opposé كتبو لنا l'opposé de chacun des nombres suivants. Donc les nombres عندي moins 4,35 l'opposé ديالها شنو هو؟ غندير هو plus 4,35. وعندي 13 l'opposé ديالها هو moins 13. وعندي moins 25 l'opposé ديالها هو plus 25. وعندي 0 l'opposé ديالها هو 0. وعندي plus 4,63 l'opposé ديالها هو moins 4,63. هذا هو المعنى ديال l'opposé هو المقابل. Donc on passe maintenant à l'exercice numéro 4. Exercice 4 شنو عندي؟ شوفوا معايا l'exercice 4. Donc هنايا قال لك comparer les nombres suivants. Donc les nombres اللي عندي هنا moins 7 et 4, moins 13 et moins 17, 5,1 et 5,09, moins 2,500 et moins 2,51. دونك كنشوفوا هاد الأعداد غنكتبوهم. شوفوا معايا نبداو بالعددين الأولين. شنو عندي؟ دونك عندي moins 7 et 4 هنايا. وعندي هنايا moins 7 et 4. وعندي moins 13 et moins 17, 5,1 et 5,09. وعندي moins 2,500 et moins 2,51. دونك هادو هما الأعداد اللي غادي نقارنهم. بمعنى comparer. la comparaison هي inférieur, supérieur ou égal. دونك عندي moins 7 et 4 هادي راه باينة. عندي هنايا moins 7 et 4 دونك هذا عنده الإشارة سالبة. دونك moins 7 مع 4 دونك moins 7 inférieur strictement à 4. وعندي هنايا العدد الموالي. عندي moins 13 وعندي moins 17. moins 13 moins 17 هنايا ردوا البال دائما العدد اللي كيكون كبير ولكن عنده إشارة سالبة راه كيكون هو الصغير. دونك moins 13 راها supérieur strictement à moins 17. 5,1 و 5,009 هادو بجوجهم العددين موجبين. إذا هنايا عندنا 5 هنا و 5 هنايا. عندنا 5 يعني راه بحال جوج صحيح. هنا عندنا 1 وهنا 0 دونك 1 supérieur à 0 بالتالي 5,1 supérieur à 5,09. عندنا moins 2 عندنا moins 2,500 وعندنا moins 2,51. هنا بجوجهم عندهم في لابارتي اونتيير عندهم moins 2. هذا عنده 5 وهذا عنده 5 في لابارتي ديسيمال. هذا عنده 0 وهذا عنده 1. ودائما كنعرفوا بأن إلا بغينا نقارنوا واحد العددين سالبين راه الصغير فيهم بدون إشارة الناقص الصغير فيهم راه هو الكبير. بمعنى راه غيكون هذا هو الكبير moins 2,500 supérieur strictement à moins 2,51. Exercice numéro 5.
exercice 5 شنو عندي ranger dans l'ordre croissant les nombres relatifs suivants. دونك أنا شنو قالوا لنا غنرتبوا ترتيب تزايدي هاد الأعداد هاد لي nombres relatifs suivants غادي نرتبوهم ترتيب تزايدي. عندنا موان 15 عندنا موان 14 موان 18 15,7 موان 15,7 0 et 13 موان 15 إلى آخره. دونك هنايا غادي نكتبو هاد الأعداد هادي شوفو معايا. دونك عندي موان 15 عندي موان 15 موان 14 موان 18 وعندي 15,7 وعندي موان 15,7 وعندي 0 وعندي 13. إذا غادي نبداو نشوفو بعدا أول حاجة غادي نشوفو الأعداد السالبة. دونك الأعداد السالبة عندي هذا وعندي هذا وعندي هذا وعندي هذا، عندي 4 ديال الأعداد السالبة. والأعداد الموجبة عندي هذا وعندي هذا. دونك هنا شحال عندي 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 وعندي عندي أعداد موجبة. دونك الأعداد الموجبة غادي نبدا بالأعداد السالبة. علاش؟ لأن قالوا لي هنايا لوردر كرواسون. كنشوف بأن العدد الصغير كاع هو العدد اللي كيكون بعيد على الزيرو من جهة الأعداد السالبة. عندي هنا موان 18 هنا عندي موان 15,7 وعندي موان 14 وعندي موان 15. دونك شكون هو البعيد على الزيرو؟ هو موان 18. دونك هذا موان 18 راه هو الصغير انفيريور. دونك هذا الأول. شكون اللي تابعو؟ عندي هنا موان 15,7 وعندي هنا موان دونك هذا هو اللي تابعو. دونك هذا هو موان 15,7 انفيريور. اللي تابعو هو موان 15 هو اللي تابعو. موان 15 انفيريور ا موان 14. دونك هنا موان 14. إذا هاني ساليت من الأعداد السالبة عندي 1 2 3 4. من بعد موان 14 راه هو الصغر. غندوز الأعداد عندي الزيرو. دونك الزيرو هو الأصل ديال في التدريجات في المستقيم المدرج. دونك زيرو انفيريور. شنو بقى ليا؟ بقات ليا 13 هنايا بقات ليا 13 وهنا 15,7. دونك هذاك هو الكبير. إذا هنا درت سميتو درت الترتيب ديالهم ترتيب تزايدي. السؤال الثاني شنو قالوا لي؟ السؤال الثاني شوفوا معايا. Déterminer les entiers relatifs qui sont compris entre moins 3,1 et 2,9. هنايا باش نعرف هاد الأعداد les entiers relatifs الأعداد النسبية المحصورة ما بين ناقص 3.1 و 2.9 غندير واحد المستقيم مدرج. هنايا ندير المستقيم المدرج ديالي هو هذا. عندي كنعرف الزيرو هو هذا صفر. دونك صفر هنايا غنشوف نمثل هاد الأعداد. عندي هنايا موان 3,1. دونك غندير هنايا عندي موان 1 وهنا موان 2 وهنا موان 3 وهنا موان 4. دونك هنا 0 موان 1 موان 2 موان 3 موان 4. هنا 0 هنايا 1 وهنايا 2 هنا 1 2 هنا عندي 3. دونك شنو عندي أنا؟ عندي موان 3,1. دونك ها هي موان 3,1 هي هادي. دونك هادي هي موان 3,1 وهادي 2,9 تقريبا. هنا 2,9 هي هادي هي 2,9 هي هادي. إذا باش ندير أنا هاد الأعداد هاد موان 3,1 و 2,9 نمثلهم في المستقيم المدرج هنايا وغادي نعرف لي زونتي غولاتيف يعني أعداد الصحيحة النسبية. دونك ما بين ناقص 3.1 و 2.9 عندي موان 3 وعندي موان 2 وعندي موان 1 وعندي 0 وعندي 1 دونك شنو هما لي زونتي غولاتيف؟ دونك لي زونتي شنو غنكتب هنايا؟ لي زونتي غولاتيف compris entre moins 3,1 et 2,9 هما هادو. شنو قايلين؟ دونك غتكون عندي موان 3 وغتكون عندي موان 2 وغتكون عندي موان 1 وغتكون 0 و 1 و 2. هادو هما لي زونتي غولاتيف
compris entre moins 3,1 et 2,9. عندي l'exercice numéro 6, déterminer les abscisses des points E, F, G et H. دونك هنايا شنو هما لي زابسيس نقدروا نجاوبوا عليهم هنايا. هنا عندي زيرو، هنا عندي المستقيم هنا في هاد لا دغوات غراديي. شنو عندها؟ دونك هنايا زيرو، هنايا ان، هنا دو، هنا تخوا، او عندها كاتر. دونك او عندها كاتر. اش إلا لاحظتو معايا هذا راه هو هذا كاتر، هذا راه هو سانك، هذا سانك. دونك اش شنو عندها؟ اش عندها 4,5. ندوزو نجيو لهنايا، نجيو لاف. اف عندها موان زان، هاهي الزيرو هنا، اف عندها موان زان، و جي عندها موان دو. هادو هما لي زابسيس ديال لي بوان او اف جي اش في هاد لا دغوات غراديي. اذا نتمنى تكونوا استفدتوا من هاد السلسلة. اضرب لكم موعد في حصة مقبلة بحول الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.